كتبدا القصة واحد القرع متنكر في هيئة قسيس الشيباني، خدا من الطوموبيل شنطه ودخل واحد المهرجان الترفيهي، عطاه ال ticket ديالو وهو واقف. جات عنده واحد البنيته صغيرة وقالت لها ممكن تلعب ليا وتجيب ليا شي نونوس. خونا شاف امها اللي كتبان تيتيزا ولعب ليها وجاب ليها نونوس، شكراتو وبقى كيتسنى في الاشارة ديال خوتنا اللي بداو داخلين في واحد الكراج اللي كيدي المستودع باش يسرقوا الاموال اللي كيربح هذا المهرجان اللي كان كيجيو ليه الناس من جميع الانحاء. من بعد ما قدروا يدخلوا صيفطوا القرع اشارة بالنفاخات، مع شاف الاشارة قصد المستودع، فتح ليه واحد الحارس وسولو اش باغي. القرع قال ليه باللي خلاني الطوبيس اللي كان غادي يديني، بغيت نخلي عندكم هاد الشنطة. قال ليه باللي هنا ممنوع، سير ديها لفين كيحطوا الناس الحوايج ديالهم. خرج ليه واحد خونا من الشباك وهز عليه السلاح، فهو القرع وخاد ليه السلاح. خونا كان كيشرب القهوة في امان الله حتى دخل عليه القرع وهددوا الحراس باش يحطوا الاسلحة ديالهم. حطوا الاسلحة ديالهم ومسحوا الكاميرات المراقبة والناس اللي كاينين تما كلهم تنحاو الارض. وواحد الحارس كان عنده القلب، القرع قال ليه بلا ما تخاف راه ما غنقتلو حتى شي واحد. تهدن خونا وقصد القرع على الخزانة وشعل لامون، حل الخزانة ولقى فيها فلوس صحيحه، عمرو السيكان ديالهم. وتفكر القرع نهار اللي قال له صاحبه بلي كاين واحد العصابة كتخطط لشي عملية السرقة اللي غادي فيها فلوس صحيحه، واش باغي يدخل معاهم قبل القرع. وفي جهة اخرى كان واحد من العصابة سميتو هاريكي كيشعل العافية في واحد النادر باش تلاقي الناس. العافية شعله وقاصده شي بوطاط، الناس شافوا العافية قاصده البوطاط بداو هاربين وبداو البوطاط تفرقيع. سمع القرع تفرقيع، دار خونا على داك الشيء اللي دار صاحبو وقال ليه بلي خصنا نخرجوا من هنا باش ما يعقلوش بينا. هزوا السيكان وخرج من الباب اللوراني، وواحد من العصابة تنكر في الشكل ديال شرطي. ملي شاف البومبيه قصد خوتنا بالطوموبيل، شارجاو السيكان وهربوا. بدل القرع الحالة وقصد المكان اللي دايرين فيه تلاقاو، لقى فيه هاريكي وقال ليه اش بان ليك؟ قال لي كيزف، قلت ليك شعل العافية ومشيتي شعلتيها في اتجاه البوطاط. جا ليه بواحد الكروشي الكرش وقال ليه الا مشاو حتى وقعوا شي ضحايا تما راه البوليس ما غادوش يتفاكوا معنا حتى يلقاونا. وصلت عليهم العصابة ونقلوا السيكان الطوموبيل اخرى وهما راكبين. قال لهم رئيس العصابة بلي هاد الفلوس غنخليهم حتى لشي مهمة اخرى باش نزيدوا الفلوس ونفرقوهم. خونا القرع ما عجبوش الحال وقال ليه يعطي ليه الباي ديالو. داو عليه خوتنا بلي خصنا نخليو الفلوس حتى لشي همزه اخرى. القرع عارف بلي غيديروا شي قلب ومشيو يفرقوا الفلوس بيناتهم. قال ليه القرع بلي انا باغي الفلوس ديالي دابا. خوتنا بغاو يغفلوه، جبد واحد فيهم السلاح، غفلهم خونا القرع، ضرب داك اللي موراه بكوت وهو مشابك مع هاريكي. دار عنده الرئيس ديال العصابة وضربه بالسلاح، تلاح القرع من الشرجم ومن الطيحه اللي طاح فقد الوعي. قال ليه الرئيس لهاريكي تاكد من الموت ديالو، نزل هاريكي وضربه بالسلاح ولاحو في البحيرة وعلقوه. في جهة اخرى كانوا البوليس كيحققوا مع الحراس، واحد منهم قال ليه باللي الرئيس ديالهم كان في الهيئة ديال القسيس والاخرين تنكرين بالشكل ديال ال clown. وفي نفس الوقت كان واحد مول البيكوب داز من تما وشاف القرع ملايح في البحيرة، هبط هو والرجال ديالو طلعوه البيكوب، فاق القرع وقال ليه خونا بلي غنوصلوك للسبيطار. غيب عاوتاني ولقى راسو في السبيطار وسمع في الاخبار على داك الشيء اللي داروا البوطات وراه صفاوها لشي 5 ديال الناس وجرحى. بقى فيه الحال وبدا كيفكر غير في الانتقام. ناض من البياص وواحد الشيباني قال ليه غادي نمشي نعيط ليك على الطبيبة. دار فيه القرع وقال ليه جلس تكمش ولا غنديك الاخيرة. ناض وشاف من الشرجم البوليس جايين، حيد القرع السيروم ويلا غيخرج. جا الفرملي باش يدي داك الشيباني، رجع نعاس دخل الفرملي وشدوا القرع ما تلقوا حتى غيبو. الشيباني قال ليه اش هادشي اللي درتي؟ قال ليه القرع بلي غيب غير شي 5 دقائق وهو غيفيق. حيد ليه الحوايج ديالو لبسهم وخرج هو والشيباني بحال الفرملي وسولو الشيباني فين غاديين، قال ليه غتمشي تشمشي. هو خلاه في برا وقال ليه ما تحركش من تما. قصد القرع واحد l'ambulance وعفطه وحده، وصل واحد الغابة وقف فيها باش يرتاح، تكا شي شوية. من بعد مشى للدار وجمع الحوايج ديالو اللي غادي يحتاج وخدا السلاح ديالو وخرج براكه واحد الطوموبيل وعيط على واحد سميتو نيكول وقال ليه بغيت تصاوب ليها هوية مزيفة او passeport، وقال ليه من هنا العشية جي لهم. قطع معاه وقصد واحد المستودع اللي كيحطوا فيه الفلوس اللي كيجيبوا من البنكه، ضرب عليهم يلا حطوا الفلوس. خرج واحد اللوين من تما وسد الباب، قصدو القرع وقال ليه دير شي حركة نحيد لك الشقفه ديال الراس. اللوين بغى يجيب السلاح ديالو تيرا فيها القرع على الرجل وحيد ليه السلاح. قال ليه القرع غادي تدخلني ولا نصفيها ليك. جرو وقال ليه دير راسك ضربك شي واحد وانا عاونتك. دق لصاحبو خرج هو هاز السلاح، قال ليه ما تخافش راني ضربته وهو عاوني. لاحو القرع ونيش على صاحبو، حيد ليه السلاح وقال ليه دير شي حركة نصفيها لكم بجوج. ربطهم وسد ليهم فمهم وهز الفلوس اللي كاينين تما. وهو خارج شاف واحد الطوموبيل يلاه نزل منها واحد المراة، قصدها طلعوا ما تشوف غير الهوا. عيط على هارلي وقال ليه بغيت تعاوني حيت وقع لي واحد المشكل في العملية وبغيت تعاوني. الحاجة الاولى تقول لمرتي راه غنغبر شي وقيته، والثانية فين غنلقى العصابة. سولو علاش بغيتيهم، قال ليه بلي دار معاهم المهمة وما خلصوش، قال ليه بلي ما غاديش تقدر عليهم. قال ليه قول لي غير فين غنلقاهم وانا اللي غنتكلف. قال ليه باللي ما عارفش فين كاينين، ولكن سمعت باللي عنده واحد خوه عنده واحد la boîte. عطاه العنوان ديالو، بدل قرع الطوموبيل، وصل في الليل قصد la boîte. قال ليه ال videur، قال ليه بغيت نشوف بوبي، صيفطني دانزي. قال ليه تسنى شي شويه. هز القرع الطفايه وتبعو من اللور، ضربو في الرجل وزادها واحد في الراس وغيبو. دخل عند بوبي، قال ليه فين كاين خوك؟ قال ليه اش بغيتي؟ قال ليه بغيت نصفي عليه. قال لل videur خرج عليا هذا. مع قرب ليه شدو القرع وخبط ليه راسو بواحد الحديده. نقز عليه بوبيك، جا عليه القرع بواحد المسمنه ونعسو وحط عليه الكرسي وقال ليه تقول لي فين خوك ولا غنصفي عليك. قال ليه راه كاين في المدينة فلوريدا في جزيرة بالانتي. لقاو خرج من تما وعيط على مراته وما جاوباتوش حيت باقا كاعي عليه، حيت صحاب ليها بلي مشى عند شي مرا اخرى. قال لها في message بلي خاصك تخوي الدار وتمشي لشي قند اخر. عيط على هارلي وقال ليه خوي الدار وسير لشي بلاصة اخرى. في النهار الثاني كانت العصابة كتخطط لشي مهمة اخرى. طعيط عليه بوبيك وقال ليه على داك الشيء اللي دار القرع. مشى عند دانزي رئيس العصابة وقال ليه بلي القرع باقي حي وراه كيقلب علينا، ولا حتى لقينا غيصفي علينا كاملين. قال ليه دانزي على فين تيريتي فيه ديك المره؟ قال ليه الكرش. شنقو وحط عليه السلاح وبغى يقتلو. قال ليه رايس بلي غنحتاجوه في العمليه. ومشى ريكي كيتصل على عمو وقال ليه صفي القرع هو والعائلة ديالو. ونهار الثاني كان اللي كيوجدوا يخويو مدينه، وقال لبنتو تسناني غنشري شي حاجة وغنرجع. طلعات للبيت وهي كتجمع في الحوايج ديالها. دخل واحد خونا بلا حس، مع دخلنا الحس ديال شي واحد في الدروج. دخلعات هزات واحد الموس وقصدات الشرجم ولاحت واحد السلوم ونزلات وقصدات الطوموبيل ديالو ونشفات ليه البنوات وتحركات للطوموبيل ديالها باش ما يتبعهاش. وتحركات وهي في الطريق اتصلت بالقرع باش يفكها. قال لها انا ما كاينش تما دابا، سير المخيم ديالنا تنجي. من جهة اخرى كنشوف واحد التيتيزا سميتها نسري شرات واحد الطوموبيل بالكريدي وما قدراتش تكملو. داروا معاها سيمانه، الا ما كملاتش الفلوس ادوا ليها الطوموبيل. في نفس اللحظة تحرك القرع عند نورتي باش ياخذ الهوية ديالو وال passeport ديالو. قبل ما يدخل شاف من الشرجم الرجال ديال دانزي كيسولو نورتي على المكان ديال القرع. دخل عليه القرع، هز عليه نورتي السلاح وقال لك كيقلب عليك دانزي وبغيتي تدخلني في المشاكل ديالك. قتل داك اللي حاط عليه السلاح وشد هذاك اللي حداه ونيش على نورتي وقال ليه جيب لي اوراقي. جابهم ونيش عليه وقال ليه سفال هذوك الجوج تيرا فيهم خونا تخوى فيهم السلاح وقال ليه هزهم ولوحهم فين ما بغيتي. ومشى تلاقى مع هارلي وقال ليه بلي انا خايف على بنتي لا يصفوها ليها. وقال ليه راه غير صدرك داك خونا بغا غير يتلفو. بان ليه القرع بلي ما غاديش يتفاك. طاح ليه واحد الشكاره عامرة بفلوس باش يبعد على الصداع. القرع قال ليه ما بغيتش فلوسك، انا غنجيب فلوسي من عندهم باي طريقه بصحة ولا بالخاطر. قال ليه هارلي كانوا غيصفوها لبنتي. قال ليه راه الموت حق ولا مكتاب ليك غتموت غتموت. قال ليه الموت موتة عادية ماشي بالسلاح. القرع طلع ليه في راسو قال ليه مشي يغبر حتى يرجع. في جهة اخرى كانت نيسلي وصلت المكتب ديالها، كانت خدامه مرشده سياحية ولكن ما بقى كيجي عندها حتى شي واحد، وهي كتفكر منين غتجيب الفلوس. حتى جات عندها صاحبتها وقالت ليها باللي ديك الشقره جا سائح قرع وكيعاودوا عليه باللي لاباس عليه. نسرين بانت ليها همزه، مشات خدات المعلومات ديال القرع باش ترشدو هي وتدبر على مصيريف باش تخلص الكريدي. مشات عنده l'hôtel، القرع ضرب ليها واحد الحطه ديال الناس اللي لاباس عليهم وتحركوا باش تاخذوا في جولة وتوريه المشاريع اللي يقدر يديرهم في هاد البلاصة. مسالي ليك القرع بهاد التخربيق درا وقال لها بلي عندي شي غارات تنعيط عليك. النهار الثاني داتو شوب بيور باش يشريوهم، بدات عليه بلي هذا داير غير 15 مليون. القرع برا غير المستودع باش يصرف على المهمة ديالو وجات عليه قالت ليه 15 مليون وهي كتوريه. قال لها حتى نشوف مع المدام ونرد عليك. تحركوا وبدات كتوريه، قالت لها واحد الدار دايرة غير 28 مليون. السيد داير كيستر فيها وقالت ليه بلي هذيك الدار تبعت غير بمليون هذه شهرين شراه واحد سميتو تانسي. القرع عارف صاحب دعوتو فين كاين دابا. اتصلت عليه شهرين ديال التقلاب، سولاتو على سميتو ومنين هو، قال ليها بلي سميتي دانيال ومن الاكوادور. قال لها ما بايناش فيك اكوادوري. رجعوا l'hôtel وعطات ليه الصور ديال دوك الديور باش يشوف الا عجباتو شي حاجة. قالت لها اش بان ليك نتعشاو برا؟ قال لها خليها من بعد، اليوم عندي ما يدار. رجع للبيت ديالو وكيخطط كيفاش يدخل هذيك الدار. في جهة اخرى مشات الناس اللي كتقلب على القرع تامينات ما لقاتش عليه حتى شي حاجة وحتى شي معلومة. شكات في القرع باللي غير ضحك عليهم السمية وبلي اكوادوري. وصلها واحد ال message اللي تم الحجز على الطوموبيل ديالها تكمل الكريتي. في الليل وصل القرع للدار ديال دانسي وشاف من الشرجم باللي غيخرجوا دابا. خلاهم حتى خرجوا ودخل من تحت الكراج ومشى لصق السلاحات ديالو تحت الطابله وحيد السلاحات ديالو من النقشه باش ما يبقاوش يتيريو. شافهم رجعوا خلاهم حتى دخلوا وخرج قبل ما يتسد الكراج. شد الطريق حتى ما عرف منين خرجت ليه ديك ختنا. طلع معاها للطوموبيل، قالت ليه بلي المعلومات اللي عطيتيني غلط. دار المكتب ديالها باش يسكتها. قالت ليه بلي عارف جيتي على شي مهمة وما عارفش واش انت قتال او. الصبار، لقى شوية ما خنقها. كون ما كانش تيتيزا كون صفاها عليها. قالت ليه باللي باغي نعاونك في المهمة ديالك وتعطيني شي فلوس محتاجاهم نخلص واحد الكريدي، وانت اصلا غريب وما كتعرفش القوانين ديال هنا ويقدروا يشدوك البوليس. قال لها غنفكر ونرد عليك. النهار الثاني عيط عليها وجات اللوطيل وقال لها باللي شي عصابة سرقات ليه الفلوس ديالو وانا باغي نرجع رزقي منهم. ملي مشيت لديك البلاصة لقيتهم كيخططوا لشي مهمة اخرى باش يسرقوا المجوهرات. قالت ليه شحال القيمة ديالهم؟ قال لها 78 مليون. قالت ليه بلي هادوك ديال كلينتون غدا غيدار عليهم مزاد عالمي. قال لها من بعد ما يسرقوهم حنا غنسرقوهم منهم ونبيعهم ونعطيك ال paye ديالك. وقال لها دابا وريني فين كاين هذا المزاد. داتو وراتو القصر اللي غيكون فيه المزاد. نزل شوف البيبان اللي كاينين تما. هو كيقلب شاف افراد العصابة بداو في العمليه. هبط نسلي وقال لها سيري حتى نعيط ليك. رجع للدار ديالو ولقى واحد القتال كيتسناه. بداو ضربه فيا ضربه فيك حتى دخلوا الحمام. هز القرعة الطبقة ديال الطواليت وبدا عليه هادي تنفع عن الضر حتى قال صافي صفيت عليه. خرج ليه عاوتاني فعو القتال باش يطيحوا من البالكون. تقلب عليه القرع ولاحوا من تما. النهار الثاني في المزاد مع بغاو يبداو بدا القنبول اللي زعت العصابة في التفركيع. تنكرات الشكل ديال الاطفاء وبداو يخرجوا في الناس وقالوا للبوليس ما تخليو حتى شي واحد يدخل. سدوا عليهم الباب وخداو جميع المجوهرات. خرجوا من الباب اللوراني ضربوا الحوايج ديال الغطاسه، هبطوا للبحر وجدوا الطريق للدار. في هاد اللحظة كان القرع سبقهم للدار وكيتسناوهم. وصلت العصابة بثلاثة. كانت نسرين كطل من الشرجم، تعز عليها هاريكي السلاح وقال لها اش كدير هنا. دخلها وقالها صحابو. دانزي قال ليه بلي القرع اللي صيفطها سيروا قلبوا برا. فرقوا كيقلبوا عليه. خرج واحد منهم كيقلب على القرع حتى ما عرف راسو باش تبلا. شاف القرع واحد الحديدة وصفاها عليه. دانزي شاف ختنا كتشوف في جهة اخرى، عرف بلي القرع كاين تما. جاب عليه الدورة يلا بغى يتيري في القرع، قص السلاح ديالو ما بغاش يتيري. شافوا القرع وقصدو وبدا ضربه فيا ضربه فيك. صفاها عليه القرع. نيسرين شدات واحد السلاح من تحت الطابله وصفاتها لهداك اللي كان كيراقبها. سال القرع منه ولقى ريكي شاد نيسلي وبدا كيهددو بها. قال لها القرع غير تيري فيها هنا تيرا، ولقى السلاح خاسر. تيرا فيها القرع وصفاها عليه. هزوا المجوهرات وخرجوا. قال لها القرع دي هاد المجوهرات حتى نصيفط لك واحد خونا ونصيفط لك ال paye ديالك حتى للدار ديالك. داكشي اللي كان. جا عندها خونا وجاب ليها ال paye ديالها. ختنا فرحات حيت غتخلص الكريدي والفلوس غتبرع بيهم، هذوك الفلوس اللي غيبقاو ليها. حتى لهنا كنكونوا وصلنا للنهاية ديال الفيلم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ال like والاشتراك. المهم ما نطولش عليكم، تهلاو.